سلام. الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. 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 أعوذ بالله من الشيطان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. احنا معك الله وصح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده ولا بيده يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله. بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله. سلام القوم رب الرحيم. سلام القوم رب الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله أكبر. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا رب السلام. احنا معك الله بشرح. احنا معك الله بشرح. احنا معك الله بشرح. احنا معك الله بشرح. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله سلام القوم رب الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا معك الله بشرح. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا معك الله بشرح. بسم الله. الله لا اله الا هو. الله لا اله الا هو. الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من الذي يشفع عنده ولا بيده يعلم ما بين أيديهم ما يضر شيء. شفتي بسم الله الرحمن الرحيم. شو لابس بكاس وشي حاجه. بسم الله الرحمن الرحيم. خلعتيني انا تزين شنو سميتي والو وكنصلي ووقعني واحده لابسه الكحل. بسم الله الرحمن الرحيم. يا لطيف يا لطيف. في المقلب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.